هادو ما كيحترموا حتى واحد. هما جالسين كيتهاجموا لينا في الدار دابا. هادشي اجواء الجمعيات من ولينا. المهم هادي 10:54 يلاه فقت، قلت غنهز التليفون غادي نسكرولي شي شوية بحالي بحال اي واحد. شوية كيطلعوا لي الفيديوهات ديال داك خونا ادم بن شقرون، بان لي مبلبلين في طنجه، بان لي بحال جاي عندهم شي وحدين تهجموا عليهم ولا ما عرفتش طرا ليهم. خلينا نرياكتيو عليه نشوفوا كيفاش ال plan. قبل ما نبداو في هذا ال plan هذا ما تنساش دير معاك واحد like، abonner، شي حاجة كتعرف ديرها ديرها، شي commentaire يكون زوين. OK دابا ندخلو نشوفو شنو كاين. ها حنا دخلنا دابا للتيك توك. OK ها هما. دابا راه من واحد الناحية يكون كيما بغا يكون المهم مادام هو محترم الجيران ما خصوش يطرى ليه بحال هكا في المدينة ديالو. ما حدو كيكون داكشي اللي بينو داكشي اللي فيه يكون بينو وبين راسو، ما حدو ما تيأثرش على الناس برا ولا شي حاجة بحال هكا. الله ما كنشوفش انا انه خاص ضروري انه يدخل بنادم ويجمع عليه ويهرس عليه الباب تاع الدار. جيب لي انا قال لك جيب لنا الصحافة المغازه كيتهاجموا ويجيروا بالحجر ويقولوا الكلام الخايب. محسوب عليكم انتم، محسوب عليكم وانتم غير صغار كنتو هدايا والله يتهاجموا عليكم والله. لا لا راه ديما كتجيها في الدراري الصغار، تجي في الدراري الصغار ولا في الوالدين. دابا هادي مسكينه ما عارفه والو، قالت لي واش ماما ماتت؟ ما راه اذا راه التربية غادي تطلع même falso. الله يحفظها الله يحفظها الله يحفظها الله يحفظها. انا باقا فايقه. كاين كاميرا قالت لي كيضربوا في تما وكيغوتوا كيقولوا طيحوا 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 على الباطل، وجايبين تما الدراري صحابهم كيشيروا بالحجر. مشينا نبكي. انا شوف انا راه عطا الرياكتي بغيت نقول شي حاجة، مثلا انا عطيت الراي ديالي اللي هو انه ما كاينش علاش يدخلوه ولا يتهجموا عليه مادام ما هو ما اذى حتى واحد، ما دار شي واحد شي حاجة، ما قال حتى واحد شي حاجة، فيه شي حاجة بينه وبين راسو يدبر راسو، حنا ما عندناش مشكل. OK نشوفوا شي فيديو اخر. الجمعيات من ولينا عنده ايفون 17 ستو. كنتعرضوا للتهجم اخواتي الصغار يتامى. شوف القفه فين دايرينو. كيفتحوا لنا الباب ديال الدار ولا يعرفوا الباب ديال الدار. رئيسة الجمعية، رئيسة الجمعية، هادشي ورديك هادشي رئيسة الجمعية، يرضيك هادشي؟ واش كيرضيك يتهجموا علينا؟ واش كتقول لهم اجي تهجموا عليهم؟ واش كتقول لهم اجي دخلوا اغتصبوا؟ واش رئيسة الجمعية ديال طنجة ماشي رئيسة الجمعية ديال شي جمعية كاينة في طنجة قالت باللي عطات l'ordre لشي واحد انه يتهجم عليهم. راه السيبه هذيك الا كان هادشي vrai. صغار اجي اغتصبوا عائلة، اجي اغتصبوا يتامى. هادشي يرضيك رئيسة الجمعية؟ شكون غيرضيه؟ ما عندناش راجل في الدار، ما عندناش راجل في الدار. واش كتكون انت عشيري؟ ما عندكش لبا. كيرضيكم هادشي؟ كيرضيكم هادشي؟ كيرضيكم هادشي؟ كيرضيكم يدخلوا لنا للدار؟ صافي خدا يدخلوا يحويونا حنا كاملين في الدار. زعما راه عندك خوتك اصاحبي في الدار، عندك خواتات، ما بقاوش خواتات، ما بقاوش خاصنا نشوفوا ليهم. خدا يدخلوا يحويونا في الدار. حنا كنطالبوا السلطات، كنطالبوا السلطات نتفاو الباب. الشاش كامل، هو الارض كاملة شاش، الارض كاملة شاش. انتما كتشوفوا مشى انا بنادم اش بغاة، اش بغى هاد السيد هذا؟ ما حدو ما دارش ليك، ما ضربكش، ما اذاكش، ما دواش معاك، ما وصلكش، اش بغيتي؟ خلي داكشي اللي فيه بينه وبين راسو، ما عندناش فيه هنا مشكل، خليه يعيش حياته، هو ما يعيش هكاك خليه يعيش هكاك، مادام هو ما وصل، ما جاش عندي، ما اذانيش، ما قالش لي عطيني، ما عطيته، ما كنتسالو، ما كيتسالني، خليه. راه الا جيتي تبقى تناقر مع بحال هذا دابا راه ما غاديش تسالي، خاصك عمر باش تفك هاد المشاكل هادو، خاصك وعلي ناس فين وصلوا حنا دابا راه باقي يلاه تنهجموا على واحد خارج الطريق. كنشوفوا الباب ديال الدار، كنشوفوا غدا اقسم لكم بالله شكاية مستعجلة ديال وكيل الملك. اخوك كيلوحوا لنا الحجر الباب ديال الدار. انا وراك الثامن، انا وراك الثامن. عنده هنا الشيشة قدا قداش اصاحبي. بينو وبين راسو دابا حياتو هادي كدبر راسو، ولكن دار فيها وليدات صغار، شاف في الشيشة خايبة شي شوية. اخوان كيشيروا لنا بالحجار، كيشيروا لنا بالحجار. ها هما اختي بقى صغيرة حاسين. اخوان كيشيروا بالحجار، اخوان كيشيروا بالحجار. باش تعجبوك هما تيطرا لهم شي مشكل، ما خصكش تفكر كاع، تفكر انك غتحل داك المشكل، هما لا. وحق ربي لا واحد الدرجة ديال المثالية راه ما يمكنش. اخوان هما الحجرة وصلت سلب معايا حتى ما دخلتش يورينا الحجرة للبيت، ولكن كيقول لك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. المهم جمعوا عليهم شي تعجبني اللي هو بليغ. ندخل نشوفوا شي فيديو اخر، نشوفوا الاراء ديال الناس. نشوف هذا قال لك تعرات عليهم ام ادم بن شقرون دايرة الروينه في طنجه بعد ما جيرانها طلبوا منها احترام الجوار. اي donc دارت شي حاجة. والله الا دارتها. انا ما كنفهمش انا واحد المجتمع ديالنا دابا ماش طاري، ما طاري والو. شو شحال تاع الناس دابا انا باش تعرف ديال المجتمع، شو شحال ديال الناس حاضرين. علاش حاضرين هاد الناس؟ علاش غادي تشوف والو؟ وحده الدرات وحده مضاربين مع واحد في الدار، مشيرين عليه بالحجر، بنام واقف كيتسنى اش غيطرا، واقفين الناس. نشوفوا انزر مال الدفاع غير وحق ربي راه درجه المثالية ديال الناس. هادي قالت لي هادي ارملة المرحوم الشاب حسني بن شقرون، برافو. يعني حسيبه قالت لهم direct bravo، عجبها الحال. ما عجبتها واقيلا فاش تعرات ولا فاش طرا لهم هادشي، ما عرفت من قالت برافو. دابا علقاتنا هادي السلقوطه باينة فيها من الاول، خسر الهضرة. وراه الحاجة اللي ما تشبه المولاها حرام اصاحبي، غيحمقوها مسكينه. OK باش يقهروك، شحال ديال البشر. شوف دابا هذا واقف، هذا اش كيتسنى، اش غيطرا؟ واقف داير يديه في جيبو، واقف تيشوف. الصحافة تا هما غاديين كيجريو. واش فين غادي السي الصحفي؟ غادي نصور هذا بن شقرون، راه طاريه روينه في الدرب عنده. وباش دغيا حضروا شي 5 ولا مع 6 ديال الصحافة، حضرات ديك المعروفة وديك المعروفة تا هي، كلشي حضر وروينه. المهم حاضرين في اي حاجة. انتم كتشوفوا كلشي على عينيكم. انتم الاخوان دخلوا قبل الفيديو الاخر، راني ها هو صورتهم واحد واحد. دخلوا الفيديو الاخر على الاخوان، دخلوا الفيديو الاخر عليه، ها هو وصل المونتيف تي promoter الفيديو الاخر. قرب الى مسالين بالرب. صغير مخلوعه، كنت صغير مخلوعه. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق. شكرا شكرا cute، ربي يفرحكم البنات، الله يسهل عليكم البنات، الله يرحم لكم الوالدين. اخوان هادشي اللي كاين في الفيديو هذا، لو وصلتوا لهاد البلاصة هادي متنساوش تدعمونا بشي لعيبات راه باش نكملوا، فهمتي؟ الله peace.